السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير ومرتاحين، وكل عام وانتم بالف خير. طبعا هذا الفيديو يختلف عن باقي الفيديوهات كلها وبيه متعة وتميز بشكل مو طبيعي. اليوم الفيديو يحكي عن الدروعة مالت اليوتيوب اللي وصلني. طبعا قبل كل شيء وقبل ما احكي، ما اعرف شلون اشكركم على المليون مشترك وعلى الدروع اللي اجني، وهذا حلم مستحيل يتحقق، والحمد لله والشكر بفضلكم حققنا هذا الشيء، والله لا يحرمنا من عندكم، وان شاء الله ناخذ ال2 مليون والثلاثة والاربعه، هذا كله بوجودكم. قبل لا نبلش بالدروع نفتحهن، طبعا انا جبتهن، قلت خلينا نفتحهن كل يعني سوا على مود نشوف اثنيناتنا. قبل لا افتحهن وقبل لا نبلش بالفيديو، اتمنى من عندكم ان تشتركون بالقناة وتخلون like، وقبل لا هم خل اشوفكم هذا المقطع مال الكواليس. وعدت قلت له حبابة وهاي بوستك ضرة مالح ما سابح ها ومن رحت كل قد اخذ انا والدي يا كلبي يا كلب، وجبت العصا ركيتها على راسها. ماتت؟ لا، شوي ماتت، بس هي طلع منها دم وسوت هيك. يا ابوي، انا عايشتي العزيزة ما ها سلام سلام. cut cut. قال اخ ام ذاك ام ذا الخشم هذا. hello father، ابي، mother، معناها امي. كيف حالكم يا اختي العزيزه؟ السلام عليكم. cut cut. لا لا. cut. بعد بعد، بس هاي بس هاي. يا ابوي، هاي هديتك. ما اجت، قلت له وجعي شنو هي وين. او مثل ما شفتوا، الكواليس هي مال طايش وعايش، شفتوها شلون ضحك ومتعه مو طبيعيه. يعني الكواليس والله العظيم اروع من الفيديوهات اللي جاي ننزلهم. تمام، راح نفتح الدروعه واشوفكم الدروعه اثنيناتنا سوا. لا، انا متشوق هيك موت موت افتح الدرع واشوفه، ومن بعدها ننتقل للكواليس. خلينا ناخذ لنا رقصه على مني. تمام، فانا كلش اشكركم والله العظيم على الدروعه وعلى المليون مشترك، وهذا انجاز، والله يوفقكم والله لا يحرمنا من عندكم. يلا خلينا نبلش نفتحها. طبعا فرحان بينا هواي. هذا الدرع مالت 100,000 مشترك. تمام، هذا كبره، هذا هو. يا الله، هذا الوصول هنا يقولون شكرا لك حسوني على 100,000، وانت طبعا ما نعرف شلون نشكرك، وشكرا لمتابعينك. من قلبي كذي، ما اعرف افهم انجليزي لكن لكم. وهذا الدرع، اويلي اويلي، هذا الدرع مال 100,000 مشترك. تمام، شكرا لكم طبعا، وخلينا نبلش نفتح مالت المليون لين متشوق اشوفه. طبعا بالمناسبة انتم لاحظتوا شغله؟ شوفوا، هذا مالت 100,000 وهذا مالت المليون. baby شتر، شوف ايش كبره، شوف ايش كبره، هذا مضيعه. خلينا نفتح مالت المليون مشترك، هذا متشوق له. يا الله، هذا الوصل مال الشركة مال التوصيل اللي دزوا لي اياه. عوف الوصل، ايش الشركة؟ يا رب. الكتابة دي اجنبية وهاي عربية. الله، اول طبعا يمكن اول مرة بحياتي او اول واحد يوصله هو الوصل عربي، كل الوصولات انجليزية. هنا أنا اقول لك تهنئة على الوصول رقم قياسي مالت المليون، ان شاء الله نريد نشوف من عندك احتفالية. هاي هم بالعربي، واول واحد يجونا عربي. طبعا استلمنا. 4 كلهن greens. وهذا الدرع مالت المليون. يما يما فدوى الله، شوفوا الجمالية، شوفوا الجمالية. طبعا أولي هذا كله بفضلكم. شوفوا شلون حليوه مرتب، هذا كله بفضلكم. طبعا استلمنا الدرعين اللي هن مالت المليون ومالت 100,000، وطبعا هم بالقناتين مال كرار استلمنا درع المليون والدرع 100,000. ما نعرف شلون نشكركم كلش هواي، وخلينا ناخذ لنا هزه. أو طبعا والله العظيم فرحان كلش هواي على المليون مشترك وعلى الدروعه اللي اجني، وهذا كله بفضلكم. وارجع واشكركم يا احلى عائلة. واذا كنتوا انتم ما مخلين like اتمنى تخلون like، واللي ما مشترك وكنتوا جدد على القناة اتمنى تشتركون حتى تصيرون من ضمن عائلتنا يا احلى ناس. وطبعا اتمنى من عندكم اللي اطلبه من عندكم، كل واحد حاليا يشاهد الفيديو اتمنى انه اذا يمه اخوه، اذا يمه صديقه، اذا كنت يم صديقتك او امك او اختك، اتمنى تمشين الجهاز من عندها وتشتركين بالقناة على مود تكبر عائلتنا ونصير احسن واحسن ونقدم لكم الافضل. يعني مو صعبة انه لو كل واحد فيكم خلي يجيب لي 3 مشتركين او اكثر، والله العظيم راح اتفاجئ. واني متاكد من عندكم انه انتم ما راح تقصرون. ومن وراء هذا الفيديو وش قد حاليا عدد المتابعين القناة 1,100,000، اني والله متاكد خلال اسبوع راح نصل 1.25 مليون، لان اني متاكد كل الزين كل واحد من عندكم راح يبادر هسه حاليا ويروح يجيب لي مو 5 مشتركين 10. فيلا انتظركم، واريد انتظر كمية الاشتراكات اللي راح تجي للقناة حتى اثبت او اعرف انه انتم قدها وما تقصرون عني. احبكم كلش هواي. وقبل لا نروح للكواليس اتمنى من عندكم تشتركون بقناه صديقي جيمو كريم، قناة كلش حلوة مختصة بالبوبجي، يوزع شدات royal pass، وزائدا انه هو مسوي سحبه على جهاز ايفون. قال لمتابعينك، فاتمنى تدعمونا. رابط قناته راح يكون بالوصف وبالتعليقات، لا تقصرون وياه وتقولوا له اجيناك من طرف حسوني. احبكم كلش هواي. يلا خلينا نروح للكواليس. يا أبناء القرية المفضلة، اليوم هو يوم الجمعة وباكر الخميس وعقب ما غير روح طرف عيني جابت النعجة. يا قوم 1 1 1 1 1 1 نعم يتعادوا. أنا الواجبات شر. اخ ما اشوف من عمل عمر. اخ لك راسك ما اشوف. طالع لك يا جويطة. قال قف استرح ولكم قوموا قوموا، معناها استراحة. يا اخوان رحت اوزع عليكم واجبات القرية. استاذ عاقوب تسمعني؟ تسمعني اجيب حول نقطة 5555 صدت القرية. يا كان لا تساعدني بس تلزم ايدي ايش فيك استاذي؟ لا ما في شيء. اكيد حلو، اكيد ماكو احلى من الحب، بس هذا الحب مو حلو. ليش استاذ مو حلو؟ هذا الحب بس. لا ما يرهم ولا ما يرهم بعد. بقر قاسم بقر. عمو اخر عنا. اغنية. حياك بابا حياك، قلب على علم هذول العذبوني، هذول المرضوني. كل قف، استعد. لا يا استاذ. من انتم؟ احنا حراس القرية، انا كرار وهذا عاقول. الله يطيح حظك يا كرار، ولك الصوت مو بيك، الصوت بالمختار اللي عينك عنصر امن بالمنطقة. ليش استاذي؟ ولك اكو واحد يعطي معلومات المنطقة واستخبارات المنطقة للعدو. انصدق. امشي كما احسنت. هذا ابو نرجس جيراننا، ولك شو تسوي هنا؟ لا لا لا، ما شيء، ماكو شيء. يلا ابو نرجس، لا تظل تمتمت، لا اوديك الخيمة الاحتراف واخليك غادي تحترف من تلقى نفسك. استاذي شنو من تلقى نفسك؟ ها، من تلقى نفسك يعني تلقى نفسك.